السلام عليكم خاوتي، ان شاء الله راكم بخير وان شاء الله راكم لاباس. Bon خاوتي، كيما راكم تشوفوا في la vidéo، حين نتكلموا على G12 وال CASNOS قبل 30 جوان 2025. Bon خاوتي، قبل ما نبداو في la vidéo، يا جماعة يا جماعه، انا راني نخلص CASNOS وكانوا عندي مشاكل مع CASNOS، ونخلص الضرائب وكانوا عندي مشاكل مع الضرائب، يعني كيما انا كيما نتوما. خاطر على خاوتي نشوف واحد التعليقات des fois والله غير راسي يحبس. واحد يقول لك راك تعاون فيهم، واحد يقول لك راك معانا ولا راك معاهم، واحد يقول لي روح خلص انت في بلاصتنا. هذاك شغل سبحان الله. انا نقدم نصيحه، يعني نسهل في الامور باش كيما نقولوا ما تطيحوش يعني في ال piège تاع الغرامات والمشاكل. وناس انا نوري لهم في الصواب والناس تتعوج لك منه ومن وتهضر في الهضرة الزايده. المهم خاوتي، نبقاو في صلب الموضوع. Bon خاوتي، راح نهضروا على G12، G12. نبداو ب G12 هو الاولاني ومن بعد نصوتيو ال CASNOS، نتسرسبوا لل CASNOS هكذا خوتي. Bon G12 خوتي، هذا G12 معني بالتجار اللي بداو قبل 2025. يا هكذا تفاهمنا، هاي واضحة normalement. كل تاجر بدا النشاط تاعو قبل من 2025 معني بهذا ال G12 تاع جوان. يا اخي هكذا خوتي، هنا راه نحكوا على les forfaitaires ماشي ال réel، على جماعة ال forfait ماشي ال réel. خلاص هكذا خوتي، كل واحد بدا النشاط تاعو قبل 2025 راهو معني بال G12 خلاص. واي واحد بدا في 2025 راهو معني ب G12 bis باذن الله في جونفي 2026. هكذا يعمر G12 bis تاعو ويديكلاري رقم اعمال وكما نقولوا وربي يوفقه ان شاء الله. Bon حنا دوكا نهضروا على G12. اي واحد بدا النشاط تاعو قبل 2024 راهو معني ب G12. هذا كما على بالكم خاوتي، G12 هو اخر اجل باش déclarer هو 30 جوان 2025. هكذا خوتي. Donc كما على بالكم خوتي، في قانون المالية الجديد تاع 2025 قال لك ال minimum ولات 3 ملايين. هكذا خوتي صح. انا قدمت واحد الاقتراح هكذا، حبيت يعني زعما نمد النصيحة ونعاون من يظهروا لي واحد الناس، نظن باللي bon ما حرت نجاوبهم. المهم خوتي، قلت لكم باللي في عوض تعمر G12 تاعك وتديكلاري néant، يعني لا شيء، اكتب 60 مليون رقم الاعمال وتخلص عليه 3 ملايين. كيفاش غادي تخلص عليه 3 ملايين؟ 60 مليون تخلص عليه 3 ملايين، جماعة 5% خوتي. كي déclarer 60 مليون، كي تضربها في 5% هاي تعطيك 3 ملايين. دوك كي تمد ورقة فارغة مكتوب فيها لا شيء تخلص عليها 3 ملايين، كي تكتب ورقة فيها 60 مليون راك تخلص عليها 3 ملايين. يعني انا نظن باللي كي دير chiffre d'affaires وما عندك باش تقابل، هذه دنيا، بالك تحب دير demande visa، بالك ملف اداري، بالك ملف سكن، ربي عالم هذه الدنيا واش يقدر يكون فيها. هكذا خوتي صح. وبالنسبة لجماعة 12%، يعني جماعة الخدمات اللي خلصوا 12%، انتوما ديكلاريو 25 مليون، كي تضربها في 12% اي تعطيك 3 ملايين. يعني في عوض تمد ورقة فارغة تكتب فيها néant لا شيء، دير رقم الاعمال اقل شيء 25 مليون وما عندك باش تقابل كش ما demande visa ولا ملف اداري ولا شي حاجة. هكذا خوتي صح. لو كان ندخلوا ال CASNOS، شوفوا كش ندخلوا ال CASNOS. بعض الخاوه واش قال لك؟ قال لك بصح يا ابراهيم، كي نديكلاري 60 مليون CASNOS طلع لي. يا خوتي العزاز، يا اخي درنا هذيك خطره une vidéo، درت une vidéo على CASNOS، ودرت تكلمت على الموقع ضمان كوم تاع CASNOS، ودرنا محاكاة، والله اعلم اذا ما خانتنيش الذاكرة، درنا حساب حتى نظن 93 مليون ولا 92 مليون باش طلعت شوية بالنسبة لجماعة 5% خوتي. يعني هذيك 3 ملايين و240 الف، اللي يكون عنده رقم الاعمال تاعو يعني 93 مليون، 94، 95، تتبدل شويه. يعني هذيك 3 ملايين و240 الف تولي 3 ملايين و400، 3 ملايين و350، تتبدل غير حاجة قليله، 100 ولا 150 الف. اما بالنسبة لجماعة 12% تزيد بالك بواحد 300 ولا 400 الف. هكذا خوتي صح. طريقه الحساب خوتي كما قلت لكم درت عليها بزاف فيديوهات، وزد درت la vidéo تاع ضمانكم ودرنا المحاكاة كيفاش نحسبوه. ممكن الناس بالك ما فهمتش الطريقه. هي الطريقة خوتي سهلة وبسيطه. شوفوا، نجو لجماعة 5%. شكون هما جماعة 5%؟ اي تاجر يبيع يعني électroménager، supérette، يبيع الحوايج، يبيع الاحذيه، ما على باليش انا، يبيع الخضرة ولا هكذا، هادو كامل جماعة 5%. هكذا خوتي، هادو جماعة 5% كيفاش يحسبوا؟ تحكم رقم الاعمال ديالك اللي هو مثلا 60 مليون ولا 70 مليون، تضربوا في 25%. هكذا خوتي. النتيجة اللي تخرج يسموها وعاء الاشتراك، assiette de cotisation. هذيك l'assiette de cotisation تضربوها في 15%، يطيح لكم مبلغ الاشتراك. هكذا خوتي، هذه بالنسبة لجماعة 5%. اما بالنسبة لجماعة الخدمات 12% كيما حالتي، زعما par exemple les agences immobilières، les agences de voyage. معليش انا bon، les agences de voyage خاوتي، باش نتفاهموا، les agences de voyage ندخلوهم في ال réel، يعني فرضوا عليهم ال réel. كانوا بكري كانوا بعض الخاوه كانوا في ال forfait، بصح دوكا حتموا عليهم. نظن كاين 11 ولا 12 نشاط فرضوا عليهم النظام الحقيقي، ال forfait نحا. نعطيكم مثال، زعما مثلا bureau d'affaires، agence immobilière، هادو جماعة 12%، خدمات transport، restaurant، هادو كامل الخدمات. تحسب رقم الاعمال ديالك، تضربوا في 35%، ماشي 25، 35%. النتيجة اللي تلقاها هذيك تضربها في 15% ويخرج لك مبلغ الاشتراك. هكذا خوتي. bon، هذه اللي ممكن ناس ما فهموش بالك راني نهضر خاصة على موقع ضمانكم ولا موقع ضمانكم هذا. تدخلوا تكتبوا ضمانكم في جوجل، هكذا خوتي، تخرج المحاكاة هي الاولى اللي تخرج. تدخل simulation، يعني محاكاه، وتدخل ودير رقم الاعمال ديالك، تحط روحك انت الى انتاج ولا بيع وشراء ولا بيع سلع ولا تحت خدمات، وشوف انت وين تحط روحك، ريجيم نظام حقيقي ولا جزافي. شوف وين تحط روحك، دير رقم الاعمال تاعك ودير OK ولا next، يخرج لك واش يخرج الحساب. هذا ما كان خوتي. bon، بالنسبة للناس اللي يديروا حسابات ومن بعدك تخرج لك تحت 32400، في هذه الحالة خوتي ما تقدر، يعني CASNOS ما يحسبولكش le moins، c'est-à-dire كي تكون قل، زعما نقولوا حنا 2 ملايين و900، 3 ملايين، ما يحسبوها لكش وما يحسبوا toujours 3 ملايين و240 الف اورو، يعني بزيادة عمرهم ما يرجعوا اللور. صح. بالنسبة خوتي للمقاولين الذاتيين، المقاولين الذاتيين خوتي تقدروا تقولوا ماشي معنيين بهذه التغييرات. المقاولين الذاتيين يبقاو les impôts toujours minimum يخلصوا مليون. وبالنسبة خوتي ال CASNOS عندهم deux options، عباك باللي هما يخلصوا 2 ملايين و400 جماعة المقاول الذاتي، وعندك الاختيار انه تقدر تخلص 32400، يعني عندك le choix، يا تخليها 2400 هو le minimum تاع المقاولين الذاتيين، يا تقدر تخلص 32400، يعني انت كيما حبيت. bon خوتي، فيما يخص ال G12، باذن الله راح نخليكم le lien تاع الرابط تاع وزارة الماليه، نخليكم في علبة الوصف ان شاء الله. ادخلوا تماك، téléchargez les documents تاعكم، même تلقاو le G12 bis، G12، G8 اللي هو déclaration d'existence، اي يعني اي وثيقة تخصكم ولا حاجة تقدروا télécharger وها من الموقع. ان شاء الله خوتي، j'espère que المعلومة تكون لحقت ان شاء الله. نقول لكم اتهلاو في رواحكم خوتي، وربي يلاقينا في ان شاء الله. ايا سلام.